أخذنا موعداً في حي نتعرف إليه لأول مرة. جلسنا على طاولة مستديرة لأول مرة. ألقينا نظرة على قائمة الأطباق، ودون أن نلقي نظرة أحدنا على الآخر طلبنا بدل الشاي شيئا من النسيان، وكطبق أساسي كثيرا من الكذب. وضعنا قليلا من الثلج في كأس حبنا، وكثيرا من التهذيب في كلماتنا. وضعنا جنوننا في جيوبنا، وشوقنا في حقيبة يدنا. لبسنا البدلة التي لا ذكر لها، وعلقنا الماضي مع معطفنا. فمر الحب بمحاذاتنا دون أن يتعرف إلينا. تحدثنا في أشياء وأخرى، تناقشنا في السياسة والأدب، في الحرية والدين، وفي الأنظمة العربية. اختلفنا في أمور تعنينا، ثم اتفقنا على أمور لا تعنينا. فهل كان مهما أن نتفق على كل شيء؟ نحن اللذين لم نختلف قبل اليوم في شيء، يوم كان الحب قضيتنا الوحيدة. اختلفنا بتطرف لنثبت أننا لم نعد نسخة تبقى الأصل. تناقشنا بصوت عال حتى نغطي على صمت قلبين اللذين عودناهما على الهمس. نظرنا إلى ساعتنا كثيرا، نسينا أن نلتفت إلى ماضينا قليلا. اعتذرنا لأننا أخذنا من وقت بعضنا القليل، ثم عدنا وجاملنا بعضنا بعضا بوقت إضافي للكذب. لم نعد واحدا، صرنا اثنين على طرف طاولة مستديرة، كنا متقابلين. عندما استفاق الجرح أصبحنا نتجنب الطاولات المستطيلة. تسرد علي همومك الواحدة تلو الآخر. أفهم أنني ما عدت همك الأول. أحدثك عن مشاريعي، تدرك أنك غادرت مفكرتي. تقول إنك ذهبت إلى ذلك المطعم الذي لا أسألك مع من. أقول إنني سأسافر قريبا، لا تسألني إلى أين. فليكن. كان الحب غائبا عن عشائنا الأخير، ناب عنه الكذب، تحول إلى نادل يلبي طلباتنا على عجل كي نغادر المكان بأقل ضرر. في ذلك المساء كانت وجبة الحب باردة
مثل حسائنا مالحة كمذاق دموعنا، والذكرى كانت مشروبا محرما نرتشفه بين الحين والآخر سهوا. عندما ترفع طاولة الحب كم يبدو الجلوس أمامها سخيفا، وكم يبدو العشاق أغبياء، فلم البقاء؟ لم البقاء؟ كثير علينا كل هذا الكذب. ارفع طاولتك أيها الحب، حان لهذا القلب أن ينسحب.